والله اليوم هسه شلون المحاضرة جيت متاخر، والله عيب. الو الو، ها حيدر. حسن وراي. وينك؟ جايكم انا. تبغيك بالكابتن. اي، طلعت من البيت وجاي. يلا شيخ. يلا يا وين؟ معود، والله كل ساعة خابرك، يلا فضها. من هذا العطل اللي تحكي وياه؟ ويا من تحكي؟ معود، حيدر هذا جزعني، كل ساعة يخابر. يا معود هذا والله العظيم دعبونا من عنده هسه، والله العظيم هو لازم شو يسوي؟ عوف اخويا، كل من يمشي بطريقة، شو لك علاقة بيه؟ انت بطريقة وهو بطريق، خليه يولي. عندكم السويتش مال السيارة وين؟ ما مع الطاولة سام، كنا قاعد شوف هذا داير على ست لا جزعتونا بحيدر، بس حيدر حيدر. هو انت جايب مشكلة احنا جايبينها، دايخ بحيدر هذا الظاهر. يابا روح روح، روح يابا. قدامي خجول لسانك يضيع، بس بظهري من تحكي بلباقة ذهب، لو تنقلب ما ادور عليك، اعرفك فارغ بطرق الاناقة، اعرف نيتك وكان مطلوب واضح من كلامك وانسياقه. حيدر وسطنا مجنون. تلعب على البشر، وش تلعب شلون؟ كلش باللعب عندك لياقة، تركض فوق جرح وخايف عليك تطيح، وخاف اسبب لك اعاقة، ولو حتى لو طحت فوقها جازيك حمرة بوجهك ارفعها البطاقة. انا لاجل الصديق موزع عيون، وهو الخاطر يوزع نفاقه. ما نرجع بعد، بس اسف الهاي ظهر وخنجرك سوى علاقة. ما نرجع بعد، بس اسف الهاي ظهر وخنجرك سوى علاقة.